عادل انا من الاخر. شوفي ليه عم تبكي؟ ماني مرتاحه بالبيت عادل، ماني مرتاحه. مانك مرتاحه؟ لا شو في يا عم؟ ليه مانك مرتاحه؟ عادل من الاخر إيه؟ انا ما عنام الليل من ورا شخير عباس، قصه انتهت. انا عم حور انا حوش قادي يا اخي، اسالهم انا بشنخر بالليل. لحظة انت يا مفستك بتشخر؟ ما انت هالقد حبيبي هن كيف بدهم يعرفوا هو ايام ما بيكونوا نايمين؟ لا لحظة أنا لحظة سامعة لحظة شخيرة. لحظة للأمانة أنا نومي كتير خفيف، أي شيء بوعين، لو بشخر كنت واعي. انا اذا وقعت ابري على الارض بوعى، بعدين مش عباس عم بشنخر. لا مين؟ لحظه هذا جدل بيزنطي. عندك دليل على هذا الشيء؟ طيب يسلم هالتم. اذا عندك دليل اعطينا اياه. فما تقولوا أدال حكيت. ها اسمع مسجل الشخير؟ عادل ما عنام ما عنام. لك شو حقود؟ اسمع هاي الزفير هاي الزفير